هؤلاء هم خوف البشار. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. هؤلاء هم كلاب الشارع. الله أكبر. هذا من كلاب الأسد. هذا هو كلاب الأسد. قتلتونا أنتم وقول. الله أكبر الله أكبر لا الحمد. هؤلاء هم خونة بشار. خلاص يا خالد خذوا لقد لازم تقتلوها يقول دوها يا محمود. لكن صوصه بنص راسه بده اقدروا تدونوا.